السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين قناة تكنو هاردوير للمعلومات. ازيكم يا شباب؟ عاملين ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة وسلامة. قبل ما نبدأ الفيديو كده اضغط على سبسكرايب وفعل الجرس اللي جنبيه واعمل لايك للفيديو عشان نوصل 10,000 مشاهدة. وأول ما نوصل 100 مشترك هيبقى في مفاجأة كبيرة جدا. بس النهاردة هنتكلم فيه عن ازاي نحمل أكتر من 150، هو تقريبا 190 مؤثر صوتي نقدر نستخدمه في الفيديوهات للمونتاج. بيحتاجوا اليوتيوبر بحجم 65 ميجا بس بجودة عالية جدا. هنضغط داونلود بقى، نخش على اللينك من ميديا فاير زي ما متعودين. هناخد اللينك ونضغط انتر، هتفتح لنا الصفحة. نضغط على داونلود نضغط على داونلود باللون الأخضر، نستنى شوية تفتح لنا الصفحة بتاعة التحميل. نضغط بدء التحميل. بعد ما نخلص نلاقي الملف مضغوط بصيغة الانرار. كليك يمين، نختار تالت خيار عشان يفك الضغط. فك الضغط معانا، نفتح الملف هتلاقيه 190 مؤثر صوتي نقدر نتحكم فيهم براحتنا. في أكتر من أكتر حاجات احنا ممكن نحتاجها زي دي، زي التصفيق مثلا. طبعا كل ده انتوا عارفينه. بس درس النهارده خلص. تقدر تستخدمه في كامتازيا ستوديو، تستخدمه في أي برنامج للمونتاج وبس كده. ما تنسوش تعملوا لايك، سبسكرايب، كومنت عشان بيشجعنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.